الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي يا ذا الكبرياء يا ذا العزة يا ذا الكمال يا ذا القدرة اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي نسألك الله بالإجابة بحياتك دائمية اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي وبذاتك المنزهة عن الأعراض والكيفية اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي وصفاتك المقدسة يا ذا النعمة والعطية اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي بأسمائك الحسنى كلها تقبل منا كل شكوتي اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي ثم بجاه الاسم الأعظم اسم الذات والصفات اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي ثم بحق الملائكة أهل الصفات الجوهرية اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي انظر إلينا بعين الرضا أجر علينا كل هبتي اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي يا ذا الإكرام والعطايا يا ذا الموهبات والمغفرة اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي أنت السميع العليم بما حوى علينا من الشدة اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي إلهي ترى محل بنا أغثنا الله في هذا الوقت اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي إلهي ترى محل بنا أغثنا الله في هذا الوقت اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا
يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي إلهي ترى محل بنا أغثنا الله في هذا الوقت اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي أنت معنا ترى كربنا خاب أملي ضاقت حيلتي اسمع ندائي أجب دعوتي الله الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي يا من وعد بعباده إجابته في دعوتي اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي يا ربي قلت في أمورنا عجل بالنصر وبالنجاة اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي نجنا الله من كل شر والمكاره ومن الوقت اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي سلمنا من الخزي والذل أعذنا ربي بالمعزة اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي الله الحكيم الله العليم علي العظيم يا ذا الرحمة اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي هو نافع لا ينتفع على أحد من مخلوقاتي اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي وجه منك أفضل الجزاء فوق ما يرضى بالشفاعة اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي اسبغ لطفك وسلامك على شيخنا شيخ العبيد اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي اسبغ لطفك وسلامك على شيخنا شمس العبريتي اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي أسبق لطفك وسلامك على شيخنا شمس العبريتي اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي اجعل حفظك وسلامك عليه ظلا في كل وقت اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة
اسمع ندائي أجب دعوتي بكتابك منزلتي على المرسلين برسالتي اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي وبما فيها من أسمائك عربية وعجمية اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي وما أعطه من الرموز أنهك المضيبات اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي يا ربي اجعل تلك النار تجار بها كل دعوتي اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي الله ذو الجلال والعظمة يا ذا الجلال والعظمة اسمع ندائي أجب دعوتي